كملوا معاكم. دوكا انا راح نروح ندير لكم فيديو les ensembles اللي بقاو في الطابق الارضي. رانا في الطابق الارضي تاع محل الشوكيت. ensemble تاع بنات كيما هكا، هذو les ensembles اللي راح نعتوهم بكل بكل، اللي راح تشوفوهم 250 الف، 250 الف. روبا كيما هذه، الله يبارك، شو زين بال sac، 250، فيها les couleurs. هات ها، زيد جبد، زيد جبد هذيك ensemble. اسامه، concentré معنا، الله يسترك، الله يسترك. لا لا، concentré صاحبي. شو زين هذا كلاسيك كيما هكا ثاني، ensemble 250، تلقاو في الطابق الارضي ثاني كيف كيف. ارحي كنا نعطيكم كامل les ensembles اللي هنا كل 250. هاي شوف هذا، الله يبارك، فيستا classique، la jupe تاعو زين، يلبس من عامين ل5 سنوات. ها 250، نفسها نفسها. اسامه، خلينا نفزج هذو كل 250. زيد هروح، عندنا ثاني هذا مسكين، واش راح دير؟ ها هذا روبا كيما هكا، هذو 250. les robes هذو يتباعوا ب 400 و 450، 250. ها كما تشوف les modèles هكا، هذاك موديل وهذا موديل. ها شو زدنا، زدنا لك هذا برك. هذه ثاني روبا شو زيمة 250 بالشابو تاعها، تلقاو فيه، تلقاو même تاع ال peau de chameau كيما هكا ثاني. شو زيمة هذه gilet peau de chameau و la robe تاعها 250. هذو les modèles بكل. كانت 450، كان اللي كانت 550، شوف 250. شوف هذه ثاني روبا، ها السعر قداه كان فيها 250. شوف بيستا تاعها، الله يبارك، حاجة الله يبارك ما شاء الله، 250. هذه ثاني، هذه الثنى زاد عاود خش tendance، هذه 250. باش نعطيكم دوكا كامل هادو راهم 250 les robes بال chapeau. هذه ثاني كيما هكا شازمة 250. ها تجي خلصني، هذه تجي شازمة ثاني، هذه ثاني 250. هذو تاع البنات. كملوا شو مع كملوا مات. عندك هذا l'ensemble ثاني شازمة، لبس هذا، لبس 6 8 10 11 ب la jupe تاعو، ان شاء الله يبارك، ثاني 250. هادو كلكم تلقاهم في الطابق الارضي. ها نكملو نعطيهم تاع البنات، نسدو تاع الولاد. ensemble تاع عيد 250 برك. شوف الله يبارك، تفرجوا les couleurs تاعو. هاي هاي هذا ثاني شوزيمة في الجين، ها تفرج، فيستا وحده دير اكثر من 250، بيها ب liquette بيضاء والبونطالو تاعها. شوف كيفاش ها ساموراي. هذو في الطابق الارضي، تلبس من 6 ل10 سنين، 250. هذه 250 كيف كيف. عندنا هذو les robes manteau، هذو 250. نعم شوف شوفوا زيما صح. شوف هذا كاينه منهم les couleurs ثاني، كاينه في ال vert، كاينه كيما هكا، كاينه في ال rose. 250، 250. ensemble تاع عيد عند محل شوكيت راهو 250. ها ومازال مفاجآت برك. هذا كيما هذه روبا تاعها هايلة، بحال يشوف هذيك الروبا تاع حزيمة عزيز، شوف la robe تاع حزيمة. الله، المحل في قسنطينة nouvelle ville، تحت la maison سامسونج، جيت الريتاج القديم، ما عرفتش البلاصة عيط. هذه هاي تجيب السلسلة تاعها ويجي معها بولر، 250. زيد هذو ثاني تخلفوا كعبات، هذو تاع 350 اللي كانوا ب 650. شو زيما بقاو ثلاث كعبات كانوا 350 في سروال classique وال manteau تاعها والسروال. هذه ثاني بقاو خمس كعبات برك. زيد هادو les robes، هادو ثاني كيف كيف راه 250، 250. جبديت في l'ensemble تاع الجين هذا، يشوفوه هذا. اه دوكو تاع البنات، دوك نصدو لكم تاع الولاد. شو زيما هذا ثاني ب liquette، فيستا تاع جين، حاجة باهيه، سروال تاعها شو زيما ساموراي، 250. les tailles من 6 حتى ل 10 سنين. عندنا les ensembles تاع الولاد هادو روازيز كيما هذا، شو زيما فيستا jean، tricot، سروال، quantité. ها واش كاين؟ كاين عندنا منها يعني الكميه، كاين اللي يجي من البعيد، لا راهي كاين الكميه. 250 هذا، شوف 250، شوف 250. هات ها هذا couleur ensemble jean 3 pièces من عامين وطلع حتى ل10 سنين. السروال تاعو هايل، الفيستا تاعو باهي، الله يبارك، تلبس manches و demi-manches كيما تحبش. السروال تاع الجين، السومه راهي 250. هادو كل تلقاهم في الطابق الارضي تاع محل الشويكات. شوف هذه الفيستا تاعو هايل، finition في tissu jean مليح بزاف، والسومه ما تحكيش. وفيها les tailles حتى الكبار، فيها الكبار وفيها الصغار. ها 250، هادو كامل 250. هاي ها نزيد نكملو نعتمد، ما تشربش بزاف، ما تبكيش بزاف. هاي هذا ensemble تاع البنات ثاني غدوه في الكلاسيك، هايل هذا ب la jupe تاعو في الماركة كيما راكم تشوفوا، 250، 250. ها تفرج، هات هذا تشوف، هذا ثاني كيف كيف 250 بالشابو. شو ensemble، الله يبارك، تفرج تفرج، الله يبارك والله، يعني 250 برك، خلي الناس تلبس 250. ها هاد لابساتها حط ما فوق رجلو، شوف l'ensemble، الله يبارك، ها في الماركة، السبتة تاعو، la jupe تاعو زيماه، الفيسة تاعو زيماه، 250. عندنا هادو les ensembles 250، هادو 250. ها تفرج، هادو 250. هذا في الجين، هذا ensemble كامل، اش بيك، 250. ها هذا هذه 250. هذا ثاني فيه حتى الكبير، نعتش هذاك l'ensemble، نتفرج شازيمة دور شو السروال، كيف كيف 250. هذا تلقاهم في الطابق الارضي تاع محل الشاوي كيس. les ensembles هذا ثاني كيف كيف 250، trois pièces تاع بنات، يعني كاين les modèles بزاف، قد ما نعتو قد ما قليل. ومرحبا بكم في محلات الشاوي كيس.